السلام عليكم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم في لابارتي الثانية ديال الدرس ديالنا اللي هو ديكرواسونس راديو اكتيف. هاد الدرس ديالنا غنبداو ب لا لوا دو ديكرواسونس راديو اكتيف. دابا غندوزو لا لوا دو ديكرواسونس راديو اكتيف، يعني قانون ديال التناقص الاشعاعي. داكوغ، دونك هنا عندنا تيعطيوه لنا اما اون فونكسيون دو ان، اما اون فونكسيون دو ا، اما اون فونكسيون دو ان اللي هي لا ماس. دونك هنا الا عطاوها لنا اون فونكسيون دو ان تنكتبوا هاد لا غولاسيون. دونك هادي هي لا غولاسيون دو ديكرواسونس راديو اكتيف اللي هي ان دو تي ايكال ان زيرو اكسبونسيال موان لامدا تي. دونك عندنا هنايا كما تلاحظوا فهذه هي ان، هذه هي عدد النواه المشعه، هذه هي ان الى ان زيرو باردون، هنايا ان زيرو، هنا راه ان يعني عندنا l'ordonnée en fonction de n وعندنا les abscisses en fonction de t. d'accord, donc هنا n0 هي عدد النواه المشعه، هنايا يكون عندنا لو نومبر توتال ديال النواه المشعه. باش ما غادي تيهبط لينا هاد لا كورب هادي فتما تينقص لينا، يعني تيكون التفتت ديال النواه ديالنا. داكوغ، دونك هادي تتسمى نوايو ريستي اللي هي ان دو تي. ان زيرو فهي نوايو ا تي ايكال زيرو انيسيال، يعني القيمه القصوى ديال النوايو ديالنا. داكوغ، ثم عندنا لوندا فهي لا كونستانت راديو اكتيف وتتكون بالسكوند موان زان. داكوغ، دابا غندوزو الى عطاونا اون فونكسيون دو ان اللي هي لاكتيفيتي دان ايشانتيون، يعني نشاط عينه. دونك هاد النشاط عينه هذا فهي ا دو تي ايكال ا زيرو اكسبونسيال موان لوندا تي، فهي نفسها بحال الى عطاونا ان دو تي ايكال ان زيرو اكسبونسيال موان لوندا تي. سي تري تري سامبل. دونك هادي تتسمى لاكتيفيتي ريستي، ما تتسمى باردون نوايو ريستي، تتسمى لاكتيفيتي ريستي حيت هنا تنهضروا على نشاط عينه مشعه. وهذه تتسمى لاكتيفيتي ا تي ايكال زيرو، يعني تي انيسيال. ثم هذه تتسمى لا كونستانت راديو اكتيفيتي اون سكوند موازن. دونك هذا هو لو غراف ولا لا فيغور ديال لاكتيفيتي ديالنا. تكون عندنا هنايا واحد لاكتيفيتي، واحد لي شونتيون فيه واحد العينه هنا تتسمى، هذه هي اليتا انيسيال، تكون عندنا ا زيرو. باش ما غادي تنقص، يعني تينقص لينا التناقص، تينقص لينا العينه ديالنا ولا النشاط ديال العينه ديالنا. داكوغ، ثم هنايا في بعض الامتحانات تيقولك ديمونطري كو m de t égale à m0 exponentielle moins lambda t. دونك هنا ممكن تحط لكم في الامتحان هاد لا ديمونستراسيون ويقول لك ديمونطري كو m de t égale à m0 exponentielle moins lambda t. داكوغ، دونك هنايا تبعوا هاد لي زيتاب اللي بغيت نعطيكم هنايا وما غتلقاو حتى مشكل بور ديمونطري هاد لا ريلاسيون هادي. سي تري سامبل. داكوغ، دونك هنا اون سي كو n de t égale m0 exponentielle moins lambda t. دونك هادي تعرفنا عليها غير زاده، تعرفنا عليها هنا، تعرفنا عليها في لا لوا دو ديكرواسونس راديو اكتيف. دونك هذا هو لا لوا دو ديكرواسونس راديو اكتيف، هذه هي لا ريلاسيون ديالنا سي اون فونكسيون دو ان. مزيان، تنجيو اون سي كو هاد لا ريلاسيون عندنا. داكوغ، نكتبوها وتنجيو تنعرفو بان ان ايكال لا ماس على لا ماس مولير، هادشي عرفتو. ثم n égale n اللي هي لو نومبر دو نوترون على لو نومبر دافوكادرو. دونك n égale n على grand n، n égale n على n a اللي هي لو نومبر دافوكادرو. دونك هنايا اش نديرو؟ عندنا هنايا هاد لا فالور تساوي هاد لا فالور، دونك m على m تساوي n على n a. مزيان، هنا اش نديرو؟ تنجبدو n ديالنا. داكوغ، دونك حيت n هي اللي تنحتاجو ان وتنحتاجو ان زيرو، دونك تنجبدو ان، تنديو هاد ان ا لهنا تدخل لنا ان ايكال ام سور غروند ام اللي هي لا ماس مولير فوا ان ا. مزيانه، ثم تنستنتجو ان زيرو، تنعوضو هنا ان زيرو وهنا ان زيرو اللي هي ان زيرو ايكال ان زيرو سور ان فوا ان دو ا. دونك دابا عندنا جوج ديال لي فالور، واش نديرو؟ تنجيو تنعوضوهم في لا ريلاسيون ديالنا، تنعوضو ان بهاد القيمه وتنعوضو ان زيرو بهاد القيمه. مزيان،
تنجيو هنا تنعوضهم تيخرج لنا m sur grand m fois n de a égale m0 على n fois n de a exponentielle moins lambda t. مزيان اش يبقى لينا on simplifie par na و n. تنسامبليفي ب n a هنايا و تنسامبليفي بلا ماس مولير و تخرج لينا لا غولاسيون ديالنا اللي هي m de t n0 exponentielle moins lambda t. دونك عقلوا على هاد الديمونستراسيون فهي جد مهمة ممكن تحط لكم. مزيان دابا ندوزو لا كونستانت دي طون يعني ثابتة الزمان. دونك هنا كاين تنجبدوها اما تيوريكمون اما غرافيكمون. تيوريكمون فهي بهاد لا غولاسيون اللي هي طو ايكال 1 سيغ لوندا و عندنا طو بسكوند داكوغ و لوندا بسكوند موان 1. دونك هادي هي لا غولاسيون ديال لا كونستانت دي طون. امتى كنستعملو هاد لا غولاسيون هادي؟ الا عطاونا لوندا عرف بان غادي تستعمل طو ايكال 1 سيغ لوندا باش تحسب لنا لا كونستانت دي طون. الا ما عطاوكمش لوندا تنستخرجوها غرافيكمون. او غرافيك كاين جوج ديال لي ميثود. الميثود الاولى هو انه الا عطاوكم لو غراف ورسموا لكم لا طونجون. دونك عطاوكم الغراف داكوغ n0 اون فونكسيون دو طون و رسموا لكم طونجونت المماس. هاد المماس بعض المرات ما تيرسموا لكم هي حتى لهنا و تيحبسوا. دونك نتوما تديروا تكملوا الغراف ديالكم توصلوا هنا سميتو ديكون لانترسيكسيون افيك سميتو لابسيس ديال لو طون ديال الغراف ديالكم. فاش تتقاطعوا هاد لا طونجونت مع لابسيس ديالكم اش يعطيكم؟ تعطيكم هاد لو بوين هذا. هاد لو بوين هذا هو طو، هذا هو لا كونستانت دي طون و تجيو تديروا هنا 2 سكوند. مزيان دونك هذه هي لا بروميير ميثود. لا دوزيام ميثود هو انهم تعطيكم الغراف ولكن ما تيرسموش لكم طونجون. دونك هنا فاش ما تيرسموش لكم طونجون تناخذ واحد لا فالور عقلوا عليها هي 0.37. هاد 0.37 تنضربوها اما في ان 0 سا ديبون لو غراف. هنا عطاو لكم ب ان 0 تنضربوه ب ان 0. عطاوكم لو غراف ب ا 0 اللي هي لاكتيفيتي دان ايشانتيون تنضربوه في ا 0. عطاوكم لو غراف بلا ماس ان 0 تنضربوها 0.37 في ان 0. دونك سا ديبون لو غراف باش عطاو لكم و سا ديبون لا فالور لا غولاسيون واش ان 0 ولا ا 0 ولا ان 0. حنا غنخدمو ب ان 0 داكوغ. اون سوبوز كو هاد لو غراف هذا عطاو لينا ب ان 0. دونك اش نديرو؟ تناخدو 0.37 تنضربوها في 100 ايكال 37 داكوغ. دونك هنا هاد ان 0 اللي هي القيمة القصوى ديال النواة اللي هي هنايا فيها 100. دونك تناخدو 0.37 فوا 100 تعطينا 37. دونك هاد 37 هادي تنجيو تنقلبو عليها في لو غراف ديالنا تلقاوها بانها القيمة ديالها هنايا. دونك هادي هي 37 و تنجيو تنتراسيو لي دغوات ديالنا. دونك هنا نحاولوا ما امكن نتراسيو هاد الدغوات. نديرو هاد لو بوين هذا تنديرو لا بروجيكسيون سور لي زابسيس و تيعطينا 1.5 وهذا هو طو اللي هو لا كونستانت دو طون تساوي 1.5 سكوند. عندكم تنساو ليا هنا لونيتي داكوغ. دونك هذه هي لا ميثود نيميرو 2. ثم ندوزو لا بارتي ديال دومي في تي ان دومي اللي هو عمر النصف واللي هو المدة الزمنية اللازمة لتفتت نصف عدد نواة العينة عند اللحظة تي ايكال تي ان دومي داكوغ. دونك هنايا حتى هو تنستخرجوه اما تhéoriquement اما graphiquement داكوغ. دونك بور calculer le demi-vie on utilise cette relation اللي هي T1 demi égale ln2 sur lambda ولا égale tau ln2. علاش؟ لأن 1 sur lambda هي tau داكوغ. دونك إما هادي عطاوكم لا لونغور دونك تنستعملو ln2 sur lambda عطاوكم tau تنستعملو tau fois ln2 داكوغ. دابا نحسبو T1 demi graphiquement. دونك هنا تعطينا لو غراف ديالنا تعطينا ان 0 en fonction de temps داكوغ. دونك هنا هذه هي لا غولاسيون ديالنا. اش نديرو؟ تنمشيو لان 0. الان 0 هي القيمة القصوى ديالنا داكوغ. دونك هذه هي القيمة القصوى ديالنا ان 0 تنقسموها على جوج. دونك عندنا ان تي ان دومي اشنا هي ان 0 على جوج. دونك هاد ان 0 على جوج تنحسبوها. دونك هنايا
هنا باغ اكزومبل عطاونا هنايا 100. دونك اش نديرو؟ نديرو 100 ديفيزي سور 2 تعطينا 50. تنمشيو تنقلبو على 50 هنا، تنمشيو تنلقاوها 50 ترسمو هاد الخط هذا وتنديرو لا بروجيكسيون على لي زابسيس ديال لو طون ديالنا وتعطينا تي ان دومي اللي هي هادي وتنخرجوها غرافيكمون. دونك هنا تنجيو تنديرو تي ان دومي تيساوي واحد لا فالور هنا 2 3. دونك سا ديبون داكشي اللي خرج لكم. دونك هادي هي الميثود. دونك تنمشيو تنديرو ان à l'instant t1 demi تنديرو ان 0 على 2. دونك هاد لا فالور اللي عطاكم هنا تاخدوها تقسموها على 2 تمشيو تقلبوا عليها في الغراف ديالكم ترسموا هاد الخط تديروا لا بروجيكسيون وتخرجوا t1 demi. مزيان. دونك دابا ندوزو للديرني باراغراف ولا الديرني بارتي في هاد الدرس هذا اللي هي لاج ولا داتاسيون. دونك هنايا on sait que la relation ديالنا اللي هي a de t égale a0 exponentielle moins lambda t ممكن نستعملو هادي. ممكن نستعملو la relation الأخرى ديال n de t égale n0 exponentielle moins lambda t. ممكن نستعملو ديال لا ماس اللي هي n de t égale n0 exponentielle moins lambda t. دونك هنا غنستعمل هادي. دونك لا ميم méthode اللي تنديرو عليهم كاملين. دونك هنا a de t égale a0 exponentielle moins lambda t. دونك هذه هي pour démontrer ou là pour trouver l'âge ou la datation. دونك هذه هي لا ميثود اللي تنديرو. تنبداو بهاد a de t égale a0 exponentielle moins lambda t. دونك انا بديت بهادي غنخدم بهادي. كاين اللي بيخدم ب n de t كاين اللي بيخدم ب n de t. دونك هنا اش تلاحظوا بان هاد a0 بنجيبها هنا. دونك a de t sur a0 égale exponentielle moins lambda t. مزيان. دونك هاد لا ريلاسيون هادي غندخل عليها لين. داكور. دونك هنا الا دخلت عليها لين غتعطينا ln a de t a0 égale ln exponentielle moins lambda t. دونك هنايا تلاحظوا بان عندنا ln exponentielle. دونك هذه هي لا ريسيبروك ديالها يعني العكسيه ديالها. دونك الا دخلت لينا ln على ليكسبونونسيال هذا الشيء اللي الفوق تينزل تيمشي لنا ln مع ليكسبونونسيال. حاولوا ما امكن ترجعوا للرياضيات وراجعوا لي لوغاريتم. داكور. دونك هنا عندنا اش يخرج لينا ln a de t على a0 تساوي لنا موان لامدا t. داكور. دابا غنجبدو t. دونك t غنجبدوها هاد موان لامدا غندي على هاد الجهه تساوي لينا موان ln a de t على a0 sur لامدا. مزيان. دونك هنايا t égale moins ln a de t على a0 على لامدا. هنا قلنا t1 demi égale ln2 على لامدا. دونك عرفنا بان لا كونستانت دو طون اللي هي t1 demi لا باردون لو دومي في اللي هو t1 demi égale ln2 على لامدا. تنجيو تنخرجو هاد لامدا هادي. لامدا تنديوها على هادشي و t1 demi تنجيبوها على هادشي تيساوي لنا ln2 على t1 demi. مزيان. دونك هاد لامدا هادي تنعوضوها لا غولاسيون ديالنا. دونك تيكون عندنا t égale moins ln a de t على a0 sur لامدا. تنعوضو هاد لا فالور ديال لامدا ب ln2 على t1 demi تخرج لنا لا غولاسيون ديالنا اللي هي t égale moins ln a de t sur a0 على ln2 فوا t1 demi. كاين اللي بتخرج ليه هادي بلا لو سي موان هنا. الا بغيتي تخرج لك بلا لو سي موان هنا تتجي لهنايا اش تدير؟ تتقلب لينا ln تدير هنا a0 وهنا تدير a de t. إلا درتي ln a0 على a de t تتمشي لنا الموان من هنا. داكور. دونك باش تمشي لك موان من هنا بيدير هنا ln a0 على a de t. مزيان. وهنايا هذه هي لا غولاسيون ديال لاج ديالنا. كاين اللي ولا ممكن في الامتحان يعطيوها لكم اون فونكسيون دو يقول لكم اون فونكسيون دو n de t. يعني هنايا راه تري سامبل. هنا بتبداو ب n de t n0 exponentielle moins lambda t ونفس الميثود اللي تبعوها. ممكن هنا يعطيوها لكم ب m de t m0 نفس القضيه بيديروها. الا قال لكم الا عطاوها لكم بهذه الطريقه هذه وخرجتوها اون فونكسيون دو a وفي السؤال الاخر قال لكم دوني لاج اون فونكسيون دو n راه متعودوش ليهم كاع هادشي. بتجي حتى لهنايا بيدير t ايكال موان ln وبتعوض هنايا n de t وهنايا n0 sur ln2 fois t1 demi. مزيان.
دونك هذا هو لاج ولا لا داتاسيون. تنوصلوا النهايه ديال الدرس ديالنا، وتنتمنى تكونوا فهمتوا معايا، وحاولوا ما امكن تبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم، واللي عنده شي سؤال ولا شي نصيحه ولا شي تساؤل يحاولوا ما امكن يخليهم ليا في التعليق. اي بون كوراج والله يسر.